أعزائي متابعي قناة القرية المعرفية، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذه المرة عن كيفية إطلاق حملات إشهارية على الفيسبوك آدز. أول خطوة إن شاء الله هي الدخول على business.facebook.com لكي ندخل للبيزنس مانجر. باش ندخلوا للبيزنس مانجر ديالنا كنديروا business .facebook.com. بعد ذلك كنمشيو ندخلوا البيزنس مانجر باش كنخدموا. من بعد كندخلوا للادز مانجر على اليسار، و كنمشيو لاد اكونت باش غادي نخدمو. مثلا عندي هنا في هذا البيزنس عندي واحد 5 على الاقل ديال لاد اكونت، ندخل لهذيك باش كنخدم اللي هي هذه. وممكن كاينه طريقه اخرى بلا ما ندخلوا للبيزنس مانجر. مثلا كنا خدامين في الفيسبوك ديالنا، كنجيو على اليسار ديال الفيسبوك كنلقاو هاد ادز مانجر، كنكليكيو عليها مباشره. كتعطينا المنطقه فين غادي نختاروا لاد اكونت باش غادي نخدمو. ملي كنختاروا الاد اكونت كتعطينا نفس الطابلو، يعني هاد الطابلو بالطريقه الثانيه. انا غادي نبدا ان شاء الله اطلاق حمله رويجيه ممونه او حمله فيسبوكيه. كيف كتشاهدوا معايا كاين هنا على الاعلى كاين كونتين، هنا كنختار فيه لاد اكونت باش غادي نخدم، يعني الحساب الاشهاري باش غادي نخدم. انا عندي هنا بزاف ديال لي زاد اكونت، انا غادي نختار ان شاء الله مثلا نختار هذا الحساب هذا. كنجي هنا كندير كريت. باش كندير كريت كيخرج لي هاد الطابلو هذا فيه تشوز اكونتين اوبجيكتيف، يعني هنا فاش غادي نختار الحمله اللي بغيت، يعني اش غادي نستهدف، واش الاورنس ولا الكونسيديريشن ولا الكونفرجن. وهذا الاورنس كونسيديريشن كونفرجن شرحتهم في الفيديو السابق، راه الرابط ديالو في الوصف. هنا كاينه كريت نيو كومبين اي انشاء حمله جديده. هنا يوز اكزيستين كومبين، هاد يوز اكزيستين كومبين الا بغينا نخدمو على شي حمله ديجا درناها، يعني كنا درناها قبل، او ما كيعطينا هنا الحملات اللي كنت درت قبل بهاد الاد اكونت كومبين. غنختار كنختار يقدر نختار ترافيك اذا بغيت غير الترافيك، او لا الانجيجمنت. وهاد المسائل هادو راه كنت شرحتهم قبل. نصيفط الناس، ندير تحويل الكونفيرجن، تحويل الواتساب او السيت ديالي غندير كونفيرجن. انا حاليا مثلا غادي ندير الاشهار لشي منتوج عندي اول مره، او شي دوره تكوينيه، او اي او شي خدمه بغيت انا يكون عندي يعني دي رياكسيون، تفاعلات، وبغيت الناس تبارطاجي هاد الاشهار ديالي. غادي ندير انجيجمنت. ملي كندير انجيجمنت كيعطيني هاد الطابلو هذا، كيزيد يخرج لي هاد المسائل اللي كاينين تحت. ما غادي نقيس والو في هادو. هنا بيج لايك، يعني الا بغيت كنختار هادي، الا بغيت الناس دير لايك للباج ديالي، يعني تدخل للباج ديالي ودير ليها لايك. هنا الا درت شي ايفنت، شي حدث، وبغيت الناس تستجب ليه، انا غادي نختار حاليا غنختار غير بوست انجيجمنت، هي اللي غادي نختار.
هنا كندخل الاسم ديال الكومبين. الا ما بغيتش ندخل دابا نخلي حتى المرحله القادمه وغادي ندخل الاسم. انا نقدر ندخل الاسم ديال الكومبين والاد سيت والاد. مثلا هنا ندير مثلا ادز تيست. هنا ندير الفئه العمريه اللي بغيت، مثلا ندير بليس 25 حتى ل 54. هنا غندير نيو برودكت وندير كونتينيو يعني متابعه. فاش كندير كونتينيو كيخرج ليا هاد لي طابلو هادو. هنا كاينه اد تيست، ها هي هذيك داك الاسم اللي كنت عطيت للكومبين ديالي. هنا هاد سبيسيال اد كاتيجوري كنخليوه هكاك اوف ما نقيسوه. هادي اب بي تيست هادي غنشرحوها من بعد. سي بي او فاش كتبغي تخدمو كتكليكي كاين هنا اوف، كدير هكا كتولي اون. انا غير غادي نشرحو لكم في هذا الفيديو، ولكن ما غاديش نخدم به حتى الفيديو القادم عاد غادي نخدمو به ان شاء الله. سي بي او كتعني كومبين بادجيت اوبتيمايزيشن. شنو هو كومبين بادجيت اوبتيمايزيشن؟ يعني انت كتعطي غير البادجيت، كتعطي غير الفلوس للفيسبوك واحد الميزانيه، وهو كيكبر راسو، هو كيفرخ على لي زاد سيت. هاد كومبين بادجيت اوبتيمايزيشن يعني كتعطي الفيسبوك، انت كتعطيه الميزانيه، هو كيدير لك تدبير الميزانيه. يعني بدل ما دير انت واحد الميزانيه وتبدا كل ساعه تسنى 24 ساعه تسنى الغد لي وعاد كتموديفي لاج وتموديفي اللوكيشن يعني المناطق وتبدا تخرمز في الكومبين. الفيسبوك باش يسهل هاد الامور على الزبناء ديالو طيله هذا العام 2020 والعام اللي قبل منه خدام على هذا الاوبتيمايزيشن. يعني باش انت تولي تعطيه غير الفلوس وتعطيه لي زاد سيت، كتعطيه 5 ديال لي زاد سيت ولا 4 ولا 10. هو كيفرق ديك الميزانيه على لي زاد سيت بطريقه اللي كيشوفها هي معقوله. يعني مثلا درنا عندنا $30 وعندنا 3 ديال لي زاد سيت. في الحالات العاديه من غير السي بي او، بلا ما نخدمو بالسي بي او، في الحالات العاديه ديك $30 كيقسمها الفيسبوك على 3، حيت درنا 3 ديال لي زاد سيت، كل وحده كيعطيها 10 10 10. يعني واخا وحده فيهم ناقصه وحده فيهم خدامه لينا مزيان، هو كيفرق بالتعادل. هنا في السي بي او لا، السي بي او فاش كتختار السي بي او كتعطيه ديك نفس البادج مثلا $30، هو كيوجه الفلوس بزاف لديك لاد سيت اللي خدامه مزيان. باش انت فاش غتسنى تقرا ستاتستيك ديالك كتجي كتلقى ديك لاد سيت اللي خدامه اوتوماتيكمون كتانيلي كاع انت دوك لي زاد سيت اللي ما خدامين، بلا ديك قوه مضيفيه نقصلاج لا حيد هاد اللوكيشن هذا ما خدام نخلي هذا لا زيد هذا، داكشي كامل بغا الفيسبوك يحيدو. غادي نطرقوا لهاد السي بي او ان شاء الله في فيديو قادم وغادي نشرحوه مزيان. هنا المهم كنديرو نيكست يعني سويفون، كندوزو من لهاد لاد سيت فين غادي نزيدو المعلومات اللي بغينا. هنا ديجا راه حنا كنا دايرين ميزانية 25 54 في الدو. هنا في البادجيت انسكيديول، في البادجيت انسكيديول هنا في هذا المربع هذا في هذا الكازي كتدخل الميزانيه اللي بغيتي والتوقيت اللي بغيتي، يعني التاريخ اللي بغيتي. هنا في البادجيت كاينه بادجيت ديلي بادجيت وكاينه اللايف تايم بادجيت. شنو هو الفرق؟ الديلي بادجيت يعني كتعطيه واحد الميزانيه يوميه اللي غيبدا يخدم بها كل نهار. مثلا هذا $11 ولا نبداو غير $5 باغ اكزومبل.
كل نهار الفيسبوك غادي يخسر في الميزانيه ديالنا $5 لمده اللي عطينا حنا، ولا كنخليو التاريخ مفتوح. نهار كنبغيو نحبسوه باستثناء اذا كان يعني اذا كان سكيلو حتى هو هذا واحد المساله اللي هي جايه من بعد، عاد غنشرحوها حتى هي كتبغي الوقت شويه وحتى تفهموا بعدا هاد المراحل الاوليه عاد باش نزيدو لذاك النيفو ديال السكيل. بالنسبه لهاد اللايف تايم بادجيت يعني ها هي تزاد البادجيت فاش اختارت اللايف تايم، يعني كتعطيه واحد القدر مالي، واحد المبلغ مالي مثلا $50. هنا كنديرو لمده ديرو غير من 15 ديسمبر حتى ل الشهر، يعني كان الجور. هنا الميساج اللي عطانا غير باش نقادو لا دوت. هنا هاد اللايف تايم بادجيت يعني هاد $50 قلنا الفيسبوك ها $50 خدم لينا بها 15 يوم، من نهار 15 حتى نهار 31 الشهر. هذه هي اللايف تايم بادجيت، ولكن حنا كنخدمو بزاف بالديلي بادجيت. ها هو نقص هاد البادجيت هذا كنبدا $5، ولكن من بعد غادي نولي نزيد. هنا $5 إلا خليت من 15 ل 31 يعني $5 كل نهار حتى كنوصلو لهاد 31. كتوقف لي شهر ديالنا بوحدو. إلا حيدنا هاد العلامة اللي حطينا في إند كنحيدوها، كنقولوا للفيسبوك غتخسر هاد $5 كل نهار، يعني الى ما لا نهايه حتى كنوقفوه حنا، حتى كتبان لينا هاد الاشهار هذا كيبان لينا ما خدامش. هنا فيما يخص البادجيت انسكيدول. بالنسبه للاودينس كاين كريت اودينس، كاين يوز سيفيد اودينس. بالنسبه لكريت اودينس هنا الا حنا عندنا الاودينس راه كنهزوه من هنا. ها هو كاينه لوكالايك اودينس وكاينه كاستم اودينس. هذا راه هاد اللوكالايك والكاستم اودينس غادي نشرحو لكم من بعد ان شاء الله، وغنوريكم الطريقه باش كتكريي الاودينس. حنا كاول اشهار هذا ما كيكونش ما عندناش الاودينس. نفترضوا انت اول مره كدير الاشهار راه ما عندكش الاودينس، يعني كتجي لهنا كتختار هنا عندك لوكيشن موروكو، بغيتي تخلي المغرب كلها، بغيتي تختار دول اخرى ولا مدن اخرى كتكليكي على ايديت. كيخرج لك اولا هنا people living in or recently in this place. ماشي هذه كنختاروا هاد الثانيه. هذه كاينين 4 الاختيارات كنختاروا الثانيه. علاش الثانيه قال لك people living in this location، يعني الناس اللي ساكنين اللي عايشين في هاد البلاصه هذه هي اللي كنختاروا. حيت الاولى قال لك الناس اللي ساكنين او كانوا سكنوا في هذه المنطقه. الثالث كيقول لك people recently in this location، الناس اللي كانوا مؤخرا في هذه المنطقه. هنا people traveling in this location، الناس اللي سافروا لهذه المنطقه. ولكن حنا كنبغيو هذوك اللي ساكنين، كنختاروا people living in this location. من بعد هنا كنختاروا اما المدن او الدول اللي بغينا. حنا مثلا كنخدموا كاشون ديليفري COD كاشون ديليفري، كنختاروا غير في المغرب. بغينا نختاروا كنخدموا على مثلا حنا يلاه بادين كنخدموا على المغرب، بغينا نخدموا على دول اخرى كنختاروا الدول الاخرى. مثلا هنا غادي نختار، بغيت انا نختار شي مدن مغربيه، غنختار مثلا مراكش. هو كيكمل عليا هنا، وهنا كنرد البال واش غيعطيني ستيت يعني الجهه ولا غيعطينا سيتي يعني المدينه. كنختار السيتي حيت ما بغيتش جهه مراكش كلها، بغيت غير مدينه مراكش. الا بغيت الجهه كلها كنختار ستيت. هنا غنختار كازا بلانكا اكادير. مثلا بغيت نختار غير 3 د المدن، غنختار غير هاد 3. هو فاش كنختار 3 كيقول لي الفيسبوك اد موروكان اول سيتيز. الى في اول اشهار بغيت نخدم انا على جميع المدن المغربيه، ما غاديش نختار موروكو ولكن غنختار جميع المدن. ها هي، حيت الا درت موروكو من الاول
غيعطيني المدن والبوادي. انا بغيت نخدم غير على المدن، يعني عطاني 16 مدينه. ها هي نحيدوها نوريكم واحد القضيه اخرى. غندير مثلا مراكش، وجده، العيون. هنا كيف كتلاحظوا اختارنا هنا في العيون عاطينا زائد 25 ميل. هنا مثلا الا بغينا نختاروا يعني هاد الدوره هذه اللي كتشوفوا في الخريطه، يعني العيون والمناطق اللي دايره بها، ولكن مثلا انا بغيت نختار غير العيون المدينه بوحدها، كنكليكي على هاد السهم هاد الفيش الصغير كيعطيني هنا، كندير كيرون سيتي اونلي، يعني المدينه بوحدها. ها هو اختار ليا المدينه بوحدها. هنا في مراكش كنكليكي نيت على السهم، مثلا بغيت انا نختار لا ريجيون ديال مراكش 25 50 كاع 50 ميل. مثلا شتي شحال شد ليا مثلا كاع دوك اوريكا والحاول كاع دوك المناطق ديال مراكش. بغيت انا ندير غير 20 ميل، بغيت انا نختار كاع 50 ميل، بغيت نختار غير مدينة مراكش غندير غير كيرفونتلي سيتي. مثلا هنا ملي كنختار المدن غنختار انا المدن المغربية كلها all cities، كنهبط للعمر لاج حنا قلنا غنختارو 25 ل 54. علاش؟ حيت انت كتختار هاد 18 الا غتخدم على شي برودوي ديال الدراري ديال لي جون. حنا على حسب التجربه ديالنا ما كنختاروش ديك 18، علاش؟ كيدخلوا لك قود الدراري يعني صغار في العقل ديالهم، واخا عنده 20 عام 22 عام كتلقاه مبرهج، يعني غير غادي يديرونجيك في لي كومونتير ويديرونجيك بزاف ديال الحوايج. يعني السيميو كنختارو 25 حتى 54. من بعد راه هاد المسائل كلها من بعد فاش كتشوف ستاتيستيك ديالك، فاش كتلقى الاحصائيات ديالك، انت ديك الساعه كتبدا تقدر تغير اللي بغيتي بعد يومين ولا 3 ايام كتبدا تغير. هنا الجندر كنختار واش البرودوي ديال العيالات ولا ديال الرجال، ولا نخليوه في الاول اول، حيت ربما تكون خدام على شي برودوي ديال العيالات ويكونوا شي رجال اللي يعني بغاو داك البرودوي، اما بغاه كادو ولا بغاه لمرتو ولا هو العكس صحيح. كاين فاش كدير شي ريحه ديال الرجال مثلا كتبغي شي مرا تشريها، مثلا تشريها على اساس كادو ولا عجباتها هي بغاتها، كتخلي في الاول اول، يعني كتخلي العيالات والرجال. بالنسبه لهنا ديتيل تارجيتين، هنا الا بغيتي دير واحد التارجيتين اللي هو مستهدف بزاف، يعني كتكليكي على ايديت كتشوف داك البرودوي واش كيهم، مثلا كيهم الممرضات ولا الممرضين كدير نيرس مثلا، اولا بغيتي داك البرودوي مستهدف الموظفين اللي خدامين. هنا مثلا فاش في البيع والشراء كندير الا غنبيعو شي برودوي كنديرو بزاف. هنا انا كيدير اونلاين شوبين مثلا. المهم كدير الاستهداف مديطاي مزيان. هنا كنديرو اكسكلود، يقدر كاع هادي تخليها خاويه ما تختار كاع هاد انكلود، هادي كدير اكسكلود هي باش كيخدمو الدراري بزاف. كدير اكسكلود علاش؟ كتحيد لي زادمين ديال لي باج باش ما الا خفتي يتجسوا لك على البرودوي ديالك. كدير فيسبوك اكسكلود. حيت اكسكلود هي انك استثناء، مثلا اكسكلود فيسبوك بيج ادمينز ولا بيزنس بيج ادمينز، وكتحيد حتى فيسبوك بيج ادمينز، كتحيد هادو بجوج اكسكلود. ويقدر ثاني تحيد، كاينه واحد القضيه اخرى كتحيدها هي كتدخل لبروز، كتدخل لبيهيفير، كتدخل ديجيتال اكتيفيتيز، كتمشي لهاد فيسبوك بيمنت يوزر 90.
هادو اشنو كنقصدو، علاش كنحيدوهم؟ هادو كنحيدو الناس اللي خلصوا الفيسبوك عطاو الفلوس في هاد 30 يوم ولا 90 يوم، فهما كنحيدوهم. يعني انهم حتى هما كيخدموا في الفيسبوك وما بغيناش يتجسسوا علينا. كتجي هنا كتختار لانجويجز، اللغه، انا غالبا كنختار Arabic على حسب البلدان اللي مستهدف انت. اف فرونس فرنش، هاد جوج اللغات اللي باش كنخدم. تقدر تخدم حتى بالانجليش، تقدر تخدم حتى بالانجليش. من بعد كنهبط لهنا، هنا البليسمنت يعني فين بغيتي في الاشاره ديالك يبان. هنا كنخليو اوتوماتيك بليسمنت. الى مثلا عندك انستغرام وبغيتي تحيدها كاع كدير مانيوال بليسمنت، كتجي هنا كتحيد انستغرام ولا كتحيد كاع داكشي اللي ما بغيتيش يبان فيه الفيسبوك ديالك. هادشي غادي نجيو ليه فاش غادي نشوفو ستاتيستيك. بالنسبه لهاد الديفايس الى بغيتي ثاني تختار مثلا غير الموبايل، غير التليفون الديسكتوب لا، او لا بغيتي تخلي الديسكتوب وتحيد الموبايل ولا تخليهم بجوج. كاينه هاد الخاصيه هادي. من بعد ملي كنساليو المسائل اللي متعلقه بالاد سيت ديالنا كنجيو للاد كنديرو نيكست. إذا هنا الاد ديجا كتبين العنوان ديالو اللي هو نيو برودكت. هنا كنختارو الباج، الى عندنا بزاف ديال الباج باش كنخدمو كنختارو وحده منهم. مثلا بحال دابا انا عندي بزاف ديال لي باج، كنختار هادي. فاش كنختار الباج كتعطيني اوتوماتيكمون الانستغرام اكونت. الى كنت مليا بالانستغرام كتخرج الانستغرام كنخليها حيت ديجا مليا بالانستغرام باش بغيت نخدم. هنا اد سيت اب، هنا كاينه يوز اكزيستنت بوست. الى بغيت نخدم بشي بوست اللي ديجا كاينين كنكليكي عليه. الى بغيت نخدم بشي بوست ديجا كاين ولا الى بغيت نخدم بوست جديد كندير كريت اد. باش كندير كريت اد كنهبط لهنا كنكون موجد الصوره او الفيديو باش غادي نخدم. مثلا غنخدم بالصوره كندير اد ايميج كيعطيني هنا كنختار الصوره باش غادي نخدم مثلا هذه، اولا كندير ابلود الصوره فيما كنجيبها من البيسي ديالي، ولا كنشوف الستوك اللي عندي هنا. المهم كانت الصوره اللي بغيت. الحاله الاخرى الى غادي نخدم ب واحد البوست اللي ديجا كاين كندير use existing post. كنجي هنا كندير select post كنختار البوست اللي بغيت. مثلا هاد البوست هذا كندير هكا كنكليكي عليه اوتوماتيكمون كيعطيني الصوره اللي كاينه في البوست. حتى الا كانت فيه شي كتابه كيعطيها ليا. ديجا كاينه فيه شي كتابه قيله في هاد البوست كيعطيني حتى ديك الكتابه. هادي في حاله الا كاين عندي الا غادي نخدم بوست اللي ديجا عندي في الباج. كنجي هنا كول تو اكشن كنختار مثلا هنا بالنسبه لهذا الشيء اللي اختارينا الانجيجمنت كيعطينا سين ميساج. كنختارو سين ميساج. هنا قالنا هاد الصوره هادي ما غاديش تخدم في الانستغرام، نختار الصوره اللي خاصه بالانستغرام. نقدر نحيد كاع انا الانستغرام ما نخدمش به، هذاك ماشي اشكال. فاش كندير سين ميساج اوتوماتيكمون كيعطيني نصاوب واحد الحوار، يعني حوار غير متخيل، حوار متخيل. داكشي اللي يقدر يسولوني عليه الناس كنكتبو كنجاوب عليه. هنا نقدر نختار شي واحد اللي ديجا كاين يوز اكزيستنس. هنا ديجا عندي واحد
هذا غنوريه لكم. ها هو ديجا كنت داير فيه ثمن السيروم. انا غادي نحيد. ها هو هنا كتب: اهلا بك، تفضل بالسؤال، فهنا يمكننا مساعدتك. كنجي هنا question number 1، كندير مثلا كم ثمن السيروم. انا كنت خدام ديك الساعه على واحد السيروم، غنديرو كم ثمن. المهم غير المنتج. هنا الثمن ديك الساعه كان 129 درهم. هنا غادي نكتبو 285 درهم. كم ثمن التوصيل؟ هنا كنديرو التوصيل، الإجابة التوصيل بالمجان. أريد أن أشتري واحدة. هنا أوتوماتيكمون كيخرج ليه اكتب المعلومات التالية: الاسم الكامل، العنوان الكامل، رقم الهاتف. فاش كيبغي يشري كنطالبوه بهادي. إلا جاب الله لقيناه كتب هاد المعلومات هادي، فاش كنلقاوه كتب هاد المعلومات هادو كنكونفيرميو معاه. حنا كنتصلو بيه ديك الساعة، جميع المعلومات كاينين عندنا. من بعد كنشدو الكوموند كنعيطو عليه، يعني كنكونفيرميو معاه واش نيت بغا ولا ما بغا هاد السلعة هادي. ملي كيقول لينا بغيت صافي كنوجدو عليه باش نصيفطو عليه. هنا فيما يخص هاد البلاصة هادي ديال الميساج، حتى كريت ميساج راه باش كنكريوه هذا باين. هنا بالنسبة قلت لكم إلا ديجا إلا اختارينا بوست ديجا كاين، هنا غادي ندير إلا اختارينا كريت إنشاء الإشهار. إلا اختارينا نقادو إشهار من الأول، غادي نجي لهنا كريت آد. المهم كنجيو هنا كنختارو فيديو مثلا، آد فيديو. نشوف واش عندي شي فيديو هنا. هنا عندي ما فيهش حتى شي فيديو في هاد الكونت. الا بغيت نجيب شي فيديو من شي بلاصه URL كنكليكي على هنا كنجيب الفيديو، يعني اللينك الرابط ديال الفيديو كنحطو هنا، كنحط الاسم ديالو، التايتل يعني اوبشنال، غير ماشي سميتو، يعني غير اختياري. هنا كنشوف الباج واش عندي فيها شي فيديو. باج فيديو، عندي فيديوهات هنا، يعني الفيديو ديال الاشهار اللي بغيت ندير، الاشهار المستهدف. كندير دان. ملي كنختار الفيديو كنجي لهاد بريماري تكست، هذا هو المهم، هو الفيديو ولا التصويره. وهاد بريماري تكست اللي هي الاد كوبي، ما يسمى بالاد كوبي، هي هادي. هنا اللي كنكتبو فيه داكشي اللي خص يعني نجذبو به الجمهور. يعني اي واحد غيقرا هاد الاد كوبي خاص ينجذب الاشهار. مثلا اذا درنا سخان المتنقل مثلا، هنا راه كتعطيه الوقت مزيان، نتاو الافكار ديالك، نتاو العقل ديالك. الفيسبوك هنا الا بغيتي تزيد دوك ليموتيكون، هنا ملي كنساليو من الاد كوبي كنزيدو هنا مثلا ارسال بالمجان او الدفع عند الاستلام. نقدر نزيدو هنا حتى يعني الرابط ديال الواتساب ديالنا للتواصل، أو نكتبو الواتساب للتواصل. نكتبو الرقم ديالنا ديال الواتساب ولا نديرو الرابط ديالنا ديال الواتساب. من بعد كنهبطو لكول تو اكشن. هنا في حالة ما في هاد الحالة الثانية عطانا بزاف ديال الاختيارات في كول تو اكشن، النداء للفعل. هنا كنختارو يقدر نديرو سيند واتساب ميساج إذا كنا رابطين الصفحة ديالنا مع الواتساب، أو يقدر نديرو غير شوب ناو. نديرو هنا في شوب ناو غيخصنا الرابط ديال الويب سايت، يعني السيت ديالنا.
دونك غادي نديرو send واتساب ميساجنا. ديجا كنكونو رابطين الباج ديالنا بالرقم الهاتفي ديال الواتساب. مسألة ثانية هنا يقدر نزيدو واحد اد كوبي اخر باش هذا باش الفيسبوك يوري الكليان يعني الجمهور او الاودينس يوريهم جوج ديال لي زاد كوبي ولا ثلاثه ولا اربعه، واللي هي احسن غادي تبان لك من خلال قراءتك للاحصائيات والاناليتيكس ديالك. من بعد فاش غادي تموديفي غتحيد هادوك اللي ما خدامين. نقدر نزيد جوج او ثلاثه ديال لي زاد كوبي الا بغيت باش نعرف اي اد كوبي اللي خدامه مزيان. كندير ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه وكنخليهم هنا. كنكونوا قربنا نساليو يعني هذا الشيء اللي كاين. ملي كنساليو اما كنديرو بابليش اولا كنديبليكيو يعني هذا الاشهار ديالنا كنديبليكيوه. كنجيو لهاد الادسيت هي اللي كاينه في الوسط. كاينه الكومبين في الاول تابعها الادسيت تابعها الاد. غنديبليكيو هاد الادسيت ديالنا كنديرو ديبليكيت. الا بغينا نديرو يعني نديرو ثلاثه ديال لي زادسيت او اربعه او خمسه باش من بعد فاش غادي نقراو الاحصائيات ديالنا غادي نختارو واحد الاد كوبي اللي خدامه مزيان. يعني الا درنا ديبليكيت هنا كنديرو ثلاثه ولا غنديرو خمسه. انا حاليا غندير غير وحده باش غير نشرح لكم بها. غنكتبو هنا واحد. الا بغينا نديرو خمسه هو نتوما الا غادي تخدموا غادي ديروا ما بين خمسه ما بين ثلاثه وخمسه. انا غندير غير وحده حاليا باش غير نوريكم شنو هو ديبليكي. يعني كندير النسخ ديال هذيك باش تسبق، ولكن في كل نسخه كنبدل على النسخه اللي قبلها. هاني دابا في هذه النسخه راه بحال مع الاولى. هنا مثلا في النسخه الثانيه غادي نغير اللوكيشن. غنحيد هاد العيون اللي داير هنا. انا في الاولى اختار جميع المدن. هذه غنختار غير ثلاثه المدن: كازابلانكا، مراكش، أكادير، طنجة. نختار كاع أربعة. غادي نختار current only. بغيت غير المدن بالضبط مبغيتش لي ريجيون ديالهم. هنا اختاريت هادو. العمر غادي نختار 25 44. هنا الجندر هادي غنختار مان صافي. يقدر غادي ندير حتى الديبليكي الثانيه باش نختار في هذه. غنختار فيها بدل هذه اخترت فيها الرجال. وحده اختاريت كلشي، الثانيه اختاريت الرجال، الثالثه غنختار غير العيالات. غنخلي جميع المدن. غنحيد هاد العيون. هنا غنختار 25 حتى 44. لا غنختار حتى نخليها هنا 44. وهنا غادي نختار النساء ومن. هاد لي زاد كوبي اللي زدت يقدر غادي نغير هاد الفيديو هذا وندير فيديو اخر او صورة. ندير شي تغييرات في كل اد كوبي. غندير بابليش. ملي ندير هاد بابليش هادي اللي في التحت راه صافي
غادي يقول لي ان ريفيو، غيقول لي راه الاشهار ديالك هنا بلاصه ان درافت، غيدير لي هنا ان ريفيو. وغادي نتسنى واحد على حساب يقدر نتسنى 12 ساعة أو 24 ساعة باش يقبل لي الفيسبوك الإشهار ديالي. إلا قبلو غادي نتسنى ثاني، فاش غادي يقبلو غنتسنى واحد يومين أو 3 أيام، عاد غادي نمشي نقرا الإحصاءات ديالي. وإن شاء الله في الفيديوهات الأخرين راه غادي نشرح لكم كيفاش كتقراو الإحصاءات وكيفاش كديروا الروتارجيتين أو إعادة الاستهداف. ما تنساوش هذا الفيديو واخا غيكون طويل، ولكن راه غادي يكون ان شاء الله مفيد. اللي عنده شي تساؤل او شي تعقيدات او شي حاجه يحطها لينا في لي كومونتير وغادي نجاوبوه ان شاء الله.